السلام عليكم. تعتبر النساء أكثر عرضة للمعاناة من الوجع الركبة مقارنة بالرجال، وهي من أكثر الأمراض شيوعا فيما يخص الألم المفاصل وصحتها. ويتسبب الألم بصعوبة الجلوس والنزول السلالم، ويكون الألم في البداية خفيفا ثم تزداد شدته للحد الذي يمنعك من الحراك. لهذا سوف نشارك معكم وصفة عجيبة كانت سبب شفاء أمي والعديد من النساء. تابعوا الفيديو والله يشافي كل مريض. السلام عليكم بنياتي وليداتي خواتاتي خوتي، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم؟ شكرا بنياتي وخوتي على العزاء ديالكم اللي كان كاع عزيتوني. الله يحفظكم وينجيكم، وانا لله وانا اليه راجعون. وكنسلم على الهام المهدي، كنسلم عليها وكنلقي عليها التحيه. عزاؤنا وعزاؤك واحد، الله يسكنها فسيح الجنات يا ربي يا ربي امين. اليوم بنياتي غندير لكم واحد الوصفه هائله سحريه من داكشي ديال العيالات ولا الرجال اللي كيكونوا كيعانيوا من الم الركبه، اللي ما كيقدروش يبقاو يصليو. كيصليو غير باركين جالسين، كيصليو غير جالسين على الكرسي، ما كيقدروش يوقفوا لان الركبه كتكون عندهم الالام وكضرهم. واللي ما كيقدروش يطلعوا في الدروج، واللي ما كيقدروش مساكن يربعوا، ما كيقدروش بزاف د الحوايج لان الالم ديال الركبه راه صعيب بزاف. انا جبت لكم هذه الوصفه سحريه هائله من داكشي كتخلصك من هذه الالام وكتخلصك من هادشي كلشي. كاين الناس اللي عانوا من هذا المشكل 20 عام 10 سنين وداروا هذه العشبه وتشافوا باذن الله بهذا العشب وباذن الله كتشافوا. والحمد لله انا غادي نديرها معكم وغنشاركها معكم، راها هائله. غير اللي عنده هاد الالام هو ولا عائلته ولا خوته ولا يبارطاجيها معاهم ويديروها ليهم ويردوا عليا الخبر لانها هائله من داكشي. كتكون هاد العشبه هي سميتها اليازير، حنا كنقولوا لها اليازير. الدول الاخرى كيقولوا لها روزماري ولا كيقولوا لها اكليل الجبل. راه معروفه هذه، كتكون كنايضه في الغابه ولا كتنوض في البلاد. وانا جبتها من الباديه عندنا من الشاويه من ولاد سعيد. راني شفتوا الحلقه ديال ولاد سعيد، راه شفتوها كاينه موجوده، راه جبت منها جديده لان هي كتبغي هذا الدواء ملي كتبغي كتستعمليه هي جديده، ما كتجيبهاش قديمه مع العطار. كتشوف الا مشيتي كاع عند العطار ختيها قولي لي عطيني جديده، تكون باقا خضراء، ما تكونش باقا صافي مابقاش بهاتت اللون ديالها. كتجيبوها لا جبتوها خضراء خاصكم تيبسوها على الظل بحال هكا. انا يبستها دوكا على الظل وكتهدربوها بحال هكايا، بحال هكا كتحيدوا لي هادو كتهدربوها هكا بحال هكايا وكتستعملوها. هذه هي الطريقه اللي غادي نوريكم بنياتي، وهذه هي العشوه اللي غنوريكم. ها هي انا نقربها لكم تشوفوها، راه هي روزماري ولا اكليل الجبل وحنا كنقولوا ليه اليازير. وشوف الدول الاخرى اشنو كيقولوا ليه. المهم هادو هما ثلاثه الاسماء اللي عندنا حنا المتداوله، هما هادو. كتكون زوينه، كيستعملوها حتى في الطبخ، كيديروا فيها حتى في الدجاج، كيديروها في الطبخ، كيديروها في التحمار، كيديروها في الحوت، كيستعملوها حتى في الطبخ. كتستعمل بزاف الناس كيستعملوها في الطبخ، كتجي زوينه وكتعطي واحد الرائحه عندها زوينه. وهي راه كتكون سخونه. راه كانت قالت لي كريمه بختي بنتي، شافتني خدتها من الباديه في التعليق، كتبت لي قالت لي خالتي انت عندك طونسيون ما تشربيهاش، راه كطلع طونسيون. عندك الحق امينتي نيفي لانها راه سخونه كطلع الطونسيون. اللي عنده طونسيون ما يشربهاش وما ياكلهاش لان كطلع عليه الطونسيون. واللي عنده طونسيون هابط يقدر ياكلها، راه كطلع الطونسيون مزيانه. قالتها لي في التعليق وقلت لها شكرا وشكرتها. ودوكا غنتاقلوا ان شاء الله الى الطريقه ان شاء الله وكيفاش غنوريكم بنياتي. بعد ما شديناها هاد اليازير، شديناه هاد الاكليل الجبل والغوزماري، شديناه دربناه كان بحال هكايا. كتنشفيه في الظل بحال هكايا قباطي، كتنشفيه كتجيبيه جديد ولا لقيتيه ناشف هو جديد ماشي مشكل. انا عندي في الدار حيت جبتو قلت لكم من الباديه. دوكا هنايا درتو دربتو ونشفتو في الفرن يكون بارد، كيكون سخون وطافي يعني. وكتشديه كتطحنيه غير كتهروشيه، ماشي كطحنيه بحال هكا. انا راه عندي مطحون، ها هويا عندي مطحون كنستعملو في التوابل ديال الحوت ولا في شي حاجه كنستعملها كنبغيها. ولكن راه عندي قديم، ولكن ما تطحنوش بحال هذا الشكل. يعني هذا الشكل راه كيتسمى مطحون منيل. ها ديال الدواء اللي غادي نستعملو ان شاء الله.
غنستعملو غير مهروش. ديري يا اما في مهراز، لا عندكم شي مهراز ولا مولينكس ولا اي حاجه. هاد المهاريز غنهروشوه به باش يعطي المفعول ديالو. هادو هما المقادير ديالو، هما هادو غنديروهم هنايا، غنستعملوهم في المهراز ونهروشوهم، وغادي نرجعوا لكم ان شاء الله نوريكم كيفاش غنديروا اليوم بنيتي. بعد ما هي طحناه ودقيناه في المهراز غير هكايا بحال هكايا مهروش، يعني عم مهرس، ماشي منيل بحال هذا اللي وريتكم. ها هو هذا منيل في المونينيكس لان كنستعملو في الاقامه. غادي نستعملوا المقادير بنياتي وليداتي. غنشوفوا واحد القرعه تكون نقيه اللي عقمناها وقاديناها، تكون مغسوله ونقيه. غنديروا فيها كيم 3 المعالق كبار بحال هاد المعالق هكايا، 3 معالق كبار. ها هما نيت 3 معالق قد ها هما، ها هما 3. وغنغطيوهم بالزيت، زيت الزيتون. صافي غنكملوا هاد 3 معالق يكملوا. كنغطيوه بزيت الزيتون. زيت الزيتون يكون عندكم اللي كتستعملوه يكون تحرصوا ان زيت الزيتون يكون عندكم صافي وزوين، ما يكونش مغشوش. ديروا هاد الزيتون، انا زيت الزيتون حتى هو كيكمل الدواء ديالو. مني غنغطيوه بزيت الزيتون بحال هكايا، غنديروه في حمام مريم. هو كي الاصليه ديالتها كيفاش المقادير ديالها. قال كتخليها بحال هكايا في واحد البلاصه مظلمه بحال هكا، كتخلطيها مزيان، تحاولي تخلطيها مزيان وتحطيها في واحد البلاصه مظلمه مده شهر حتى تطلق مزيان داك الزيت الزيتون في تنسجم مع العناصر مع بعضياتها، عاد تستعملوها. اما بغينا كنسرعوا العمليه، كنحطوها في حمام مريم. كنشدوا واحد الكاسرونه كنحطوا فيها الماء كتغلي، ونحطوا القرعه الوسط ونخليوها واحد ربع ساعه ولا نص ساعه بما انسجمت العناصر، وكنخرجوا كنبداو نستعملوا. هذه هي الطريقه بنياتي، راها من داكشي. هاد الطريقه راها مجربه ونافعه للناس اللي عندهم الركب مرض، اللي عندهم يعني خيكون المرض عندهم قديم ماشي جديد. ديري قديم كتاخدي غير الزيت، هاد زيت الزيتون كيطلع الفوق، ولا حتى بالعشوب وداك الشيء، وكدهني المكان. ولكن كدهني المكان قبل ما تدهنيه غنوريكم الطريقه الصحيحه باش هاد العلاج يكون فعال. كتشدوا المنطقه اللي كتكون في مريضه، يعني الركبه، كتشدوا واحد الفوطه ولا منديل ديال القطن، كديروه في الماء طيب، كتسخنوه وكتعصروه مزيان، تحيدوا منه الماء وتحطوه على المكان اللي داركم فيه الالم في الركبه. كدوروا ديك المنديل، داك المنديل ديال القطن ولا الفوطه، كدوروا على داك المكان. يعني الركبه ماشي من القدام، الركبه من القدام ومن من الوراء، لان الاعصاب ديال ديك الركبه راه كيتحكموا فيها من الوراء، واخا كدورك من القدام. كدوروا هذيك الفوطه حتى كتسخنوا المكان مزيان وتنشفوه ودهنوا هاد الزيت مع الريازير ومع هذا. ملي كدهنوا كتكمدوا ثاني بواحد المنديل ديال القطن اللي يكون ناشف وثاني سخون، تكمدوا وتكمدوه بحوايجكم وتنعسوا عليه. يعني كديروا اللي كان عنده هاد الالم كثير كيدير 2 مرات، يعني في الصباح وفي الليل. واللي عنده الالم شويه بدا كيمشي ليه يبدا يديرها في المساء ملي بغى ينعس يديرها، وغادي يلقى النتيجه بعد اسبوع. غادي يلقى النتيجه وردوا عليا الخبار. انا بغيت هاد الوصفه نديرها لبنياتي وخواتاتي وليداتي، يعني كصدقه جاريه. بغيت باش نطرح يرحموني عليها، لان هاد شفت الناس بزاف كنمشي للجامع، كنمشي للمسجد، كنمشي اي بلاصه شي مجمع، كنلقى الناس كلهم كيعانيوا من الركاب. يعني حتى تلاقينا في هذا العزاء، يعني الناس كلشي كيعاني من الركبه، ما يقدروش يطلعوا في الدروج، ما يقدروش مساكن يبركوا، ما يقدروش يتمشاو يعني. وكاين العلاج هذا اللي نافع وفعال، يعني راه مزيان. غير جربوها بنياتي وليداتي، بارطاجيو مع الناس اللي عندهم هذا الالم وهذا المشكله، راه غادي يتشافى باذن الله. وماشي غير اللي ضراه الركبه كيقولوا كتضروا الركبه ولا ظهرو ولا عنقو ولا اي بلاصه كتضروا، عين من البروده ولا من هذا. لا، راه حتى كيكون حتى الطيح، لان شي حد كيطيح على ركبته من بعدا كيولي واحد الالم حتى هو راه مزيان. حتى داك الاولاد ديال اللي كيلعبوا الماتشات ديال الكره ولا هادي وطاح وبقى موعت وبقى يعني مقصح،
في بعض عوض الماساج يدير هاد الزيت اللي مع اليازير، راه نافع بزاف، نافع بزاف. ونتمنى بنياتي يكون وصلت لكم هاد الدواء اللي هو مزيان، وتبارطاجيوه مع الاصدقاء باش تعم الفائده. هاد الدواء اللي درت لكم راه مجرب 100% لبنياتي لوليداتي، كنعطيه لهم يعني كصدقه جاريه اللي نترحم عليها. وشكرا بنياتي، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.